في وقت كانت فيه مطاعم المأكولات التقليدية حكرا على الرجال، هناك من النساء من اقتحمن مجال التجارة لتحضير أشهى وألذ الأطباق التقليدية، كما هو الشأن لهذا الطاقم النسوي الذي يعمل على طبخ وتقديم أكلات جزائرية وغربية للزبائن، تشرف عليه السيدتان سلمى وحنان. تاع البلاد نديرو المحور، رانا نديرو فيه بربي ان شاء الله الحباب ياكلوا بصحتهم وبناهم ان شاء الله. باش ديروه المحور؟ نديرو بالسمن. ايوا، باش ديروه؟ بالزبده وبالسمن يكون تاع البقرات، وبربي ان شاء الله رانا درنا تشختوخه ودرنا نعمه ودرنا شباح الصفراء. التفنن في إعداد طبق الكسكسي، الحريرة، شوربة الفريك والمفور استهوت أذواق كل من زار مطعم شرق غرب. ما شاء الله، الخيمة هذه مشهوره، هذه تاع النساء يخدموا فيه، ما فيش الراجل، يخدموا ماكله تقليديه. واش راح نقول لك، يعني les plats التقليديين تاع قسنطينه، عندك تاع الوسط، عندك تاع الغرب، ويعني ما شاء الله حطت لنا فيها الدواوات. Le menu il était excellent, tout était parfait. هن نسوة وفتيات رفعن التحدي لمنافسة أقرانهم الرجال ضمن مشروع نسوي تجاري يعد الأول من نوعه بالمدينة الجديدة علي منجلي بقسنطينة.